ها. هي هاي يما يما والبيبسي شربتنا. من خبز المعامل ما تلوجن. ولا. شربتنا. راح الموز. والله ما ذوق يما والبيبسي شربتنا، والبيبسي شربتنا. جابني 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 جابني. ولك جاب، ها جاب له جاب له يما هي هاي. راح الموز والتفاح. طبعا سجاد اخوي من طول العالم عطله السيارة، وصلنا ساعتين منتظرين. باعوا هاي كلها منتظره سجاد وتلقوه بالهوسات. عطلانين عطلانين من 9 عطلانين. ايه حيك حيك. شنو ما حد هوس وياه. القايش طلع صيني وعبد ما مضبوط. القايش طلع صيني. القايش طلع صيني وعبد ما مضبوط. القايش طلع صيني. الحمد لله والشكر، دفع الله ما كان اعظم، الحمد لله عبرت سلامات. بالبداية انقطع الغايش وساعتين كاملة احنا بتانين سجاد يجي ورانا، انقطع الغايش مالتهم وصلحوه وكملوا، قال جايينكم والوادم متحضره ومتانيتهم، والوادم متحضره ومتانيتهم وتهوس لهم، وقال چا ابوي الحمد لله والشكر، چا مثني طق ال tire كان قلبنا، عبرت سلامات الحمد لله والشكر ربي. ال tire نانا وعيد، احنا نخلص من سجاد طلع عنا عيد، الحمد لله والشكر، بس كنت تعبر سلامات الحمد لله والشكر. چا شو نسوي؟ بس كون هاي الوادم الجاية وانا ترجع بسلامه لاهلها وتتونس، هاي كل شيء ما نريد. كشتنا صارت عالمية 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 عالمية، كشتنا صارت عالمية. هاي تتغرز ما حد يطلعك؟ لا، عندي four wheel. يلا يلا يلا، قول يا الله طلعنا. راح لعبوا الطوبة، يلا حماه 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 حماه، طوبة طوبة طوبة، هل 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 الديش باقن باقلو واو كلا، ايوه اي الديش بحيدرنا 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 عبود. انا من هسه فحط. يلا طوبة. كفو كفو كفو، حي الله حي الله حي الله حي الله ويانا، هلا فيك سيد. طلعنا، تعال يلا يلا، كان مغرس كان مغرس كان مغرس كان، كل الهلا فيك، ظلوا ويانا اليوم ما ترحون. اخا ولا وغرام ترد الزود، اخا ولا تبني قصار. يا خلوني نايم، اخا ولا الدنيا بس وياي، اخا ولا صارت حريصه، اخا ولا ما كان جوعانين جوعانين. نازلت عندي نازلت. شنو والله انتم شنو طايره الكشته؟ شفتونا احنا اول سيارة نمشي قدامكم وخففت جاي اتاني نايف خوش كلكم عبرتوني ولا واحد قال ايش بيك ما بيك، واحد انقلب، واحد مات، واحد طق عنده تاير، تعوفوني. هذا صوتيات هاي ولا شنو؟ الحمد لله والشكر. طبعا طق عندنا الغايش وكملنا طق عندنا التاير، الحمد لله والشكر. هسه صلحت وطالعين، تاخرنا ما يقارب 3 ساعات أكثر. تصور بيه من غير تصور بيه انا شايف. الحمد لله. هو انت سائق الفقر، انت كل ما تجي ويانا يصير عندنا شيء. فقر يا سيد ولا رب الفقر عطل الغايش طق التاير. ولا وياكم ولا حاجة. سيد فقريات انت. انت الفقر. الحمد لله. طبعا واخيرا بعد معاناة وصارت عرضه هواي، واخيرا وصلنا الحمد لله والشكر. وراح ننصب هسه الارواق مالتنا وخيامنا راح ننصبهن، والمكان كلش حلو طبعا، خاصة هاي الرملة مالته حلوة. نايف هذا المكان كلش حلو، المكان هذا رملته حلوة. هاي شوف شباب شباب، هيا الى نصب الخيام، هيا يا شباب هيا. ثبتناها من جوا مثل ما هسه ندكها. شوفوا دق يا اخي. والله متعب نفسك هواي ابو عطا، لزمتك هذا الحبل لو ما لزمتك. هلا هلا عوفوا هلا. لو ما لزمتك هذا الحبل كان طاحت علينا. عوفها. يا ولد اسحب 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 رسول. شنو يا رسول؟ لو ما لزمتك للحبل على قولة دوحة توقع علينا. شوف وقعت علينا. قواك الله ابو حسين. انا هسه احنا من داخل الخيمة من جوا بعدنا ما ناصبنا جاي. اول ما ثبتنا هذا ثبتناها منا بعمود، هسه راح ندق الاطراف مالتها مو نايف، راح نرفع الاعمدة مالتها واحد ورا. الاستاذ مالها شنو؟ انت وين استاذ؟ هاي راح لا انت وين؟ هاي راح توقع. انت شو تقول؟ راح تطيح. توقع، هاي راح توقع توقع. قول راح تطيح الخيام علينا. طبعا الكشته مالتنا فيها العجائب والغرائب. يعني اليوم يعني فلاح مطرب، احنا فلاح مطرب حاليا تحول قصاب. انا مو بس مطرب. تفضل. انا حبيبات، بدك تاكل بدك تشرب، تريده مطرب تريده قصاب. ما شاء الله هو قصاب. شنو الكلمة الشهيرة مال فلوحي؟ بيت رشق بيت رشق. درست نغف ولك ابو التيوس ما عندك غيرها. وين يردون وين يردون. شنو يا خال هالسربته من نوع انا وابن بشاسه لك مال مني مال مني لقيت اخوي ومال مني. يا يمه يا اخوي. وعبال اخذني وعبال كله وياك اخذني. اي والله يمه اي خلي يسمعون خلي يسمعون. غمه غمه الغمتين ولك شيله جديدة وهدم عندي وغمه انقل كبسة. بينك على امي اخر يوم من هنا والله حسبنا يمه. احنا اخوان بس. ما نشابه، امنا كانت مو زينه. يرحم ابوكم ان شاء الله. مرة الميتة مرة. غير تقول لي مرة. الله يرحم ابوكم. امكم ان شاء الله الله يرحمها. ولا جيت ولقيت الباب مسدود. امسحنا غلطك. ولا جيت ولقيت الباب مسدود. يا يمه عزيز الوادي. ادري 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 وشك اسود ادري. ولك ولقيت حبل القطع مبدود. اخوك. ايه هذا صغير الصغير. غاسل وشك بيبسي بعد خاطر. يا ابن امي ولك عاولني تعبانه. اخي يما اخي يما اخي.